والآن جاء الدور المبارك على الضيوف الكرام، فتشرف بسماع التلاوة فضيلة الشيخ المقري جمال الدياب حفظه الله، فليتفضل مشكورا فأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا واتقوا الله إن الله خبير بما ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله
والله الذي لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام والله الذي لا إله إلا هو القدوس السلام المؤمن
هو الله الخالق البارئ المصور هو الله الخالق البارئ المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الملك هو ما شاء الله يا شيخ. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
ما شاء الله يا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحق ما الحق وما أدريك ما الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله صدق الله